لا يعقل نشوف لاعبين كبار نجوم اللي كنا نتمناو غنتصوروا معاهم ونشوفوهم كيقلبوا على الاوراق وكيقلبوا على كيفاش يمشيو لل terrain. وملي كنجيو نشوفوا ال terrain شكون اللي فيه، كنلقاو المؤثرين وكنلقاو ناس شادين لهم الطيارة من برا، واكلين شاربين، les internationaux africains حاضرين، كلشي حاضر الا المغاربه. ما بغيتش نذكر شي اسم لان بزاف الاسماء، ما بغيتش نذكر شي اسم باش ما نحرجوش وباش ما ننساش اسماء اخرين. ولكن راه حشومه ان الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم تكبر بالبراني وتخلي ولاد البلاد، تخلي الناس اللي هما مالين ال terrain. كاين اللي ما لعبش قسم في حياته، قسم قسم ديال الكره ما لعباش، وكيجي ويدير عندنا الفيديوهات وكذا. اشنو عنده؟ صفرة، عنده صفحة عفوا ما عرفت فيها مليون، 2 المليون. كيجي معزز مكرم، شاد لي الطياره، l'hôtel، واكل شارب. وهادو اللي ضربوا تماره في التيرانات والضغط وال stress وباغيين يفرحوا المغاربة وتاهلوا لكاس العالم 98 و94 وتضاربوا باش يجيبوا كؤوس للمغرب، ما جابش الله، ولعبوا سنوات وسنوات وحملوا قميص ديال المنتخب الوطني، ما كتفكروهمش بورقه. واش ماشي حشومه؟ شحال غيكون العدد ديال هاد les internationaux كاع؟ 100، 200، 300، 400. ما نقدروش نوفروا لهم des badges ويدخلوا معززين مكرمين في اطار ثقافة الاعتراف داكشي اللي عطاو للمنتخب الوطني؟ حشومه نشوفوا اسماء كبيره، نجوم كبار دازوا في التاريخ ديال كره القدم، كيتصلوا بصحفيين ولا كيتصلوا حتى بمسؤولين جامعيين وما كيردوش عليهم، ما كيجاوبوهمش.